لنعرف أكثر عن السادية والمازوشية معنا أخصائي الطب الجنسي والنفسي أبو طلال. جرحني جرحني وغمق لي الجراح، جرحني ورشرش عجرحي نار. أبو طلال شو بالبنسة يا فوفي، وغزني يا فوفي، بالبنسة يا فوفي، رصني يا فوفي، يا أبو طلال شو؟ مبسوطة يا فوفي، بالمسمار يا فوفي. أبو طلال شو إذا مش مسمار عصاية رفش. شو عم تحكي لنا؟ شو هول هن المازوشية يعني والسادية هول هن؟ فوفي، السادية نعم هي مرض نفسي عند الواحد المضطرب. نعم. ويقوم على قائم على اشباع رغباته بالايقاع بالالم بالشريك الثاني. بده يوجعه للشريك الثاني، بيلعن سمسفيله بالفلسه. Okay. وهو هيك بيتشبع. والثانية المازوتيه هي ما يكون في محطة مازوت وعندها مازوت اخضر، which is المازوت الاخضر كثير منيح للبيئة. شو المازوشيه مش المازوتيه. فوفي مازوتيه. لك المازوشيه masochiste يعني بيحب انه هو يعذب حقه ويتعذب، يعني هيدي magicien. ايه ما بعرفها، ما بتعرف. طيب بس ابو طلال نحن هذا الشيء، طب مش معقول هيك يعني، مش هذا الشيء منه طبيعي، مش معقول يصير هيك بالفرشة يعني. روق يا حبيبي، روق يا حبيبي، ما تنحمق لي يا فوفي، ما تنحمق. مش عم نحمق. اصلا نحن كل يوم عم نعيش السادية، هلا انت معكش خبر. كيف عم نعيشها؟ كل يوم عم نعيشها. انت لما ببلد هلا باكثر وقت انت بحاجة رئيس جمهورية، ما في رئيس جمهورية، هيدي شو؟ لا صحيح. سادية ولا روماتيزم؟ لا لا سادية. انت لما داعش يقطع ويذبح وعم يضحكوا الجماعة وعم بقطعوا رؤوس اطفالها وعجازها وثقالها، هيدي شو؟ هيدا ربو ولا سادية؟ لا لا مش ربو. لا سادية. طيب سادية. لما صاحب الاستراق عندك الدولة تحط تسعيرة وهو يضل عم يسرق باللي خلفك، هيدي سادية ولا مش سادية؟ لا معك حق. امك لما كانت تضربك انت وصغير، سادية ولا مش سادية؟ امك سادية، سادية كبيرة كمان. لما كانت تضربك بتصحتها وتقول لك روح جيبها. هيدا عنف يا فوفي. نعم. السادية موجودة بكل المطارح. طيب ابو طلال، شو الاسباب اللي بتخلي معقول couple مثلا انه ينبسطوا بالضرب بالتخت؟ احسنت. سؤال وجيه من انسان حمار. لا. طبق تمك وبتخلص. هيدي سادية كلامية اسمها. سادية كلامية، okay. نزال بوس اجري نزال. لا هي سادية كمان، سادية اخلاقية. okay okay. طيب شو الاسباب؟ شو الاسباب اللي بتخلي couple معقول ينبسط يعني؟ فوفي عادي عادي يا فوفي، اي اثنين couple بمارس الجنس مع ال couple الثاني بحبوا يتعنفوا. هلا انا مثلا امبارح رحنا حضرنا فيلم انا وام طلال. اي 50 Shades of Grey. ايه؟ انسى يا فوفي. شو؟ حضرنا الفيلم من هون جنة البيت. فوفي عصيان خبيط كفوف ضربات طالع نازل قوم يشيلك حطك ساعة ونص قاعدة عم انقل فحم عم قلبها. لا يا ابو طلال والله فوفي عم مشاوي الشباب يعني، هي موجوعة مبسوطة، عرفت؟ ايه؟ وهو اخر شيء شوف هي لما فتنا بالعملية ايه؟ مسكت طنجة الضغط بلشت على راسي بوف بوف، وانا اقول لها يا مرة دم وهي تقول لي عم بنتشي بوف بوف خبيط يا مرة ذوقي عم بنتشي. اخر شيء كمشتها يا فوفي صفقتها ركبه وعلى الكومودينو بوف بوف بوف، الدم عم بشر منها وهي تقول لي يا baby يا baby يا baby، مبسوطة عم تنتشي. يعني شكله حلو انه الضرب يعني، ما بعرف. فوفي فلتت على الجيران، مارست السادية بكل البناية. شو عم تحكي؟ والله. طب والله الهيئة بيعطي متعة هذا الشيء، ما بعرف انه الهيئة. هيدا فوفي هو يعني السادية إيه؟ موجود من زمان مش من هلا، بس اي اثنين في استلطاف بين بعضهم. بين حقيقة. بين حيلك. قوم قوم فوفي شوي، قوم. انا قوم قوم وقف شوي، قوم. شو خص؟ عادي عادي وقف فوفي شوي لأقول لك. بس من فوفي فوفي انت خلص وقف وقف انت بس. حفرجيك انا شو هي السادية على اصولها. لا يا ابو طلال بس ما عادي نحن فوفي، انت وطي شوي. بس انتشي. يا ولك يا ابو طلال. كان شكرا ابو طلال.